مش هتلاقي في كلمة النجم هو الفريق غير عندنا في النادي الاهلي. علشان كده جمهور الاهلي مقسوم، او تقدر تقول كده في حوار مجتمعي اهلاوي. يعني ايه حوار مجتمعي اهلاوي؟ يعني الناس اللي خايفة على الخسارة الفنية هتلاقيهم بيقولوا لا يا عم احنا قعدنا سنين على ما نلاقي فيرود بالكواليتي ده، ومش بعد ما لقيناه نفرط فيه علشان شوية فلوس. احنا نادي مش استثماري، ونادي بتاع بطولات، ونادي شعبي. يعني اللعيب اللي يجي لنا محتاجين نستفيد منه فنيا لاقصى درجه، ويقعد معانا لاطول مده ممكنه. وفي نفس الوقت تلاقي الناس اللي بتؤيد بيع وسام بيقولوا انا دلوقتي لو ما بعتش وسام ابو علي بالمبلغ الخرافي ده، انا كده بحطه هو تحت ضغط نفسي كبير. العرض مش واقف بس عند الفلوس اللي الاهلي هياخدها، العرض كمان فلوس هيحصل عليها وسام في الموسم. يقال 4 مليون دولار في الموسم، يعني 200 مليون جنيه. انت في النادي الاهلي ما بتديلوش الرقم ده. يعني هو هيبقى قاعد مش مبسوط. مبسوط بالجماهيريه، لكن مش مبسوط لانه بيخسر في كل موسم ما يزيد عن 2.5 مليون دولار. بعد 3 سنين لما العقد يخلص هيقول لك شكرا على الجماهيريه والشعبيه، انا رايح الم فلوس. وفي الحاله دي بقى يا معلم هتبص تلاقي ان النادي الاهلي خسر فنيا